Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol. وانت بتلعب دايما بتقول انا ما شطتش كده، انا ما بصيتش كده، انا ما عملتش كده، ودايما بتبقى قرفان ومخنوق وانت بتلعب. وكل ده بيحصل عشان انت ما بتلعبش مانيوال ومعتمد على الاسيستنت. فانت لو مش بتلعب مانيوال مبروك عليك، انت مش بتلعب اللعبة، انت بتتفرج على اللعبة وهي بتلعب. النهاردة هنفصل فيشة اللعب الاسيستنت وهنتعلم الهجوم المانيوال، وهنخلي التحكم كله في ايدك حرفيا، وازاي تخلي اللعبة تمشي على قوانينك انت مش قوانين الذكاء الاصطناعي. بس قبل ما نبدأ ما تنساش اللايك والاشتراك. الهجوم المانيوال هو ببساطة انك بتقول للعبة انا اللي هتحمل المسؤولية، مش هسيب اللعبة تباصي لوحدها ولا تشوط لوحدها ولا حتى تحرك لي اللعيبة لوحدها. الهجوم المانيوال مش مجرد تحكم، دي فلسفة، ودي اهم خطوة في طريقك انك تبقى لاعب محترف او على الاقل لاعب كامل وتكسر كل السكريبتات اللي بتتحط في وشك. الهجوم المانيوال بيتقسم لجزئين رئيسيين، الشوط المانيوال وبناء اللعب المانيوال. خلينا نبتدي بالشوط المانيوال. تايم فينش وبريسيجن شوت. ايه التايم فينش؟ يعني ايه اصلا تايم فينش؟ وليه كل الناس بتقعد تتكلم عليه؟ وليه دايما مستصعبينها؟ التايم فينش هو باختصار هو التوقيت المناسب للتسديدة. طيب بتعمل ايه يعني وايه لازمتها؟ كل اللي هي بتعمله ان هي بتدي للكورة قوة ودقة اكتر. يعني انت لو شايط بباور قليل او الاتجاه مش مظبوط قوي هتظبط لك الدنيا. طيب تتعلمه ازاي او حتى تتقنه ازاي؟ ناس كتير بتقولك بص على رجل اللاعب وقبل ما تلمس الكرة دوس مرة كمان، محسسنا ان احنا عندنا سكوب في عينينا. نسيب بقى الماتش والهجمة ونركز على بسبوس الجزمة بتاع اللاعب. خليني اشرحها لك بطريقة اسهل مليون مرة وتتعود عليها. افتح المؤشر اللي فوق اسم اللاعب وركز بس انك تدوس تاني قبل ما المؤشر يقفل، وهتلاقيها في الترينر اللي هي المدرب. والسنة دي المؤشر شغال في الرايفلز والتشامبيون مش زي السنة اللي فاتت، يعني عندك فرصة تتدرب عليه وتتقنه كمان في اي وقت، فما فيش حجة. امتى تستخدم التايم فينش؟ التايم فينش تستخدمها في ماتش صعب، ماتش معقرب، ماتش يكون السكريبت شغال عليك فيه الله ينور. او تستخدمها في الكور الميتة الغير متوقعة زي الفينيسات والترافيلا من بره ال18، لان خلي بالك انت هتقابل خصوم اقوى منك بسنين ضوئية وعمرك ما هتعرف تكسبهم بلعب عادي، وممكن ما تعرفش تعمل هجمتين 3 على بعض طوال الماتش. فخلي الهجمتين دول تايم فينش واخطف فيهم الماتش واجري. وزي ما حصلت فيك قبل كده انك بتبقى ماسك الخصم واخده غسيل ومكوى من اول الماتش وفي الاخر تخسر الماتش بسبب انه جاب فيك جوان ترافيلا او فينيسات بتايم فينش. وانا كنت نزلت حلقة عن تكنيك الترافيلا، فانت لو لسه ما شفتهاش انت في مشكلة كبيرة. ولو عاوزين حلقة عن الفينيسات وعن اللود ريفن اللي هي التسديدة الارضية من كل الزوايا اللي في الملعب اكتبوا لي في الكومنتات. التايم فينش هو سلاحك وقت الزنقة ويخليك تكسب ماتشات ما كنتش تحلم بيها. وما تنساش ان التايم بيختلف من تسديدة للتانية، يعني ترافيلا غير الفينيس غير اللود ريفن غير الباور شوت، كل واحدة وليها توقيت مختلف. مفيش داعي تحفظ كله مرة واحدة، ابدأ بنوع واحد واتقنه وبعد كده ادخل على اللي بعده. بص التايم فينش بيحولك من لاعب عادي او متوسط للاعب كامل، انما البريسيجن شوت بيحولك للاعب محترف. محترف بمعنى الكلمة. يعني ايه البريسيجن شوت؟ البريسيجن هي التسديدة اليدوية الدقيقة، هي ببساطة انك بتختار بنفسك الزاوية اللي هتشوط فيها الكورة بالملي. في الطبيعي او في الاسيستد زي ما اغلبنا بيلعب، اللعبة بتساعدك تحدد اتجاه التسديدة وانت ونصيبك بقى، دخل الجون طلعت بره الحارس مسكها جت في العارضة انت وحظك. لكن لما بتستخدم البريسيجن شوت انت اللي بتقول الكورة تروح فين بالظبط. بس خليني اقول لك بصراحة البريسيجن شوت من اصعب الحاجات اللي في اللعبة، ومش هتلاقي ناس كتير بتستخدمها، مش لانه وحش بالعكس خالص، لانه صعب جدا، والصعب مش بيستخدمه غير التوب.
وعشان تستخدم البريسيجن صح لازم ايدك تبقى حساسة شوية مع الانالوج، مش لازم تفضل دايس للانالوج على الاخر. وجه بس الانالوج بنص حركة كده كفاية. احنا بسم الله ما شاء الله علينا بنعامل الانالوج كأنه العدو الرسمي، بندوس عليه بوزن جسمنا كله. عاوزين نجري اسرع بندوس على الانالوج اكتر، عاوزين نشوط اقوى بندوس على الانالوج اكتر، متضايقين من الدنيا بندوس على الانالوج اكتر كأننا بننتقم منه وهو ملهوش ذنب. والمصيبة ان كل اسبوعين بيبعتلك وبيقولك الحقني انا بعمل دريفت. عايز تتعلم البريسيجن شوت اسرع؟ فاكر اول مرة تلعب بانالوج بدل اسهم كنا بنقول ايه؟ مستحيل نسيطر عليها، وكنا بنرجع للاسهم في اقل من دقيقة. بس بعد ما ايدك خدت عليه مستحيل تلعب من غيره، ومستحيل تلعب بالاسهم دلوقتي. نفس الكلام بالظبط على البريسيجن، هتتعود عليه وهتدمنه. على فكرة في الاول هتضيع فرص كتير سهلة جدا، بس عادي، كل حاجة جديدة بتتعلمها بتقلل مستواك شوية، ده طبيعي. ده الهدوء اللي قبل العاصفة. كده خلصنا الشوط المانيوال، تعالوا بقى ندخل على بناء اللعب المانيوال. بناء اللعب هو انك تفتح مساحات لنفسك في وقت الاي اي او السكريبت قرر فيه ان كل لعبتك مش هتتحرك، ودي بتستخدمها باكتر من حاجة. اول حاجة البلاير لوك. طبعا كلنا عارفين البلاير لوك بيتعمل ازاي، انك تدوس R3 و L3 مع بعض وبتكنسلهم لو دوست تاني بنفس الطريقة، وبعد كده بتبدأ تحرك الانالوج اليمين ناحية اللاعب اللي عاوزه يتحرك او يفتح لك مساحة. وعشان تعملها صح وتغير اشارة من لاعب للتاني بسرعة وما تتسوحش وانت بتعملها، ادخل على الاعدادات وخلي الرايت ستيك سويتشنج سنسيتيفيتي على 0 والريفرنس تكون على بلاير ريلاتيف. البلاير لوك هي الريموت كنترول الحقيقي بتاعك، لانك لازم تبقى عارف ان الاي اي دفاعي بيدافع بس قدام الاي اي الهجومي. فلما انت تعمل بلاير لوك انت بتكسر السيستم حرفيا، والمدافعين بيفضلوا واقفين مكانهم، وفي نفس الوقت الخصم بيتهته وما بيبقاش عارف يعمل ايه او يتصرف ازاي. يضغط على اللاعب اللي معاه الكوره، بس ساعتها اللي انت عامل عليه بلاير لوك هيروح انفراد لو اديته ثرو او باصه، ولا يفضل رايح مع اللي معمول عليه بلاير لوك، بس ساعتها اللاعب اللي معاه الكوره هيكون قدامه فدان يجري فيه. في جميع الاحوال هو اللي هيجري وراك وانت اللي هتكتب السيناريو بيه. تاني حاجه في بناء اللعب التريجر ران، ودي من اكتر الحاجات اللي بتفتح مساحات وحرفيا بتخلي دفاع الخصم يتسوح. والتريجر ران دي بنستخدمها بزرارين بس، ال L1 وال R2. لما تحب تجري لاعب بتدوس L1، ولما تحب تقرب اللاعب منك بتدوس R2. وطبعا اكبر ميزه ليها انك لما بتستخدم التريجر ران الاي اي دفاعي ما بيقراش الكلام ده، فبيكون قدامك مساحات ايه تجري فيها او تباصي فيها، ولو خصم حب يقفلك على المساحات دي هو بيفتح الدفاع بنفسه. وعشان تستخدمها صح والامر يتنفذ من اول مره ادخل على الاعدادات وخلي الرياكشن تايم كاليبريشن اوف والسنسيتيفيتي على 0، لان خلي بالك لو ما عملتش كده اللاعب هياخد وقت جامد عقبال ما ينفذ الامر وخصمك هيكون قفل المساحه بسرعه. تالت حاجه في بناء اللعب البريسيجن باص، والسنه دي البريسيجن باص اوفر بار بشكل مش طبيعي، ودي حرفيا بتبهدل الاي اي. وانك تعملها بتدوس على الار2 والاكس مع بعض، وافضل وقت تستخدمها فيها لما تفضل تنقل كرة كتير بعرض الملعب، سواء كنت في نص الملعب او على حدود ال18، ومره واحده تعمل بريسيجن باس جوه ال18 من اول لمسه. هنا الاي اي بتاع دفاع الخصم هيقف يتفرج لانك فاجئت السيستم، وفي نفس الوقت الخصم بيتفاجئ زيه زي الاي اي، لانه عقبال ما بيدرك المصيبه ان الاي اي مش بيدافع له ويحاول بس يتفادى الباصه دي، حضرتك هتكون جبت الجول وبتحتفل. وهتلاقيه بعد الماتش بيشتكي ان اللعبه خربانه والدفاع مفتوح، وكل ده حصل بسبب انه متعود ان الاي اي هو اللي يدافع له. فانت لما تكسره بباص مانيوال هو والاي اي بيتسوحوا مع بعض. وبرضه البريسيجن باص دي اكتر حركه تقدر تسرع بيها رتم الماتش. لما تحس ان اللعب تقيل والسكريبت متحكم فيك، حاول تكون الباصات بتاعتك كلها بريسيجن من اول ضربه المرمى لحد ما توصل لل18 بتاعه.
معلومات كده في النص. فيفا مهما كانت ذكية فيها برضو لحظات غباء، ودي فرصتك انك تستغلها. اول لحظة بعد السنطرة على طول، الخصم لسه بيجهز دفاعه، الاي اي لسه صاحي من النوم، دي فرصتك انك تضربه بهجمة سريعة. تاني لحظة تغيير الاتجاهات بسرعة، ما تغيرش الاتجاهات بالانالوج بس كده، غير الاتجاهات وانت دايس الار2 والال1 مع بعض، دي بتسوح الاي اي وما بيعرفش يتعامل معاه. تالت لحظة الكورنرات، وخصوصا دلوقتي بعد ما الرأسيات بقت ضعيفة، عندك 3 حلول تضمن بيهم اجوان. اول واحدة الدبل كيك، الاي اي مش بيعمل لها بلوك تقريبا. تاني واحدة انك تقرب لاعب وتبصيله وتخليه يعمل بريسيجن باص على حدود ال 18، وبعد كده تفضل تباصي جوه ال 18، حرفيا الاي اي واقف بيتفرج عليك والفوضى مضمون. تالت حاجة اللي يرفع الكورنر لازم يكون عنده بلاي ستايل الديد بول، حتى لو عادية مش بلس، عشان لو الخصم اتفزلك وحرك الحارس وطلعه ترزعها له في المقص على طول. وهنا نكون وصلنا لنهاية حلقتنا. لو عجبك اللي شفته فانا استحق لايك محترم، واشترك في القناة علشان الحلقة اللي جاية حلقة تاريخية، هي حلقة الدفاع المانيوال، هعلمك ازاي تصعبها على اي خصم مهما كانت قوته. والسلام.